Welcome to my channel Arabic with Noel. Today we will listen to a conversation between Maria and Pedro. Let's start. Maria: مرحبا، هل تدرس هنا بالمعهد؟ مرحبا، هل تدرس هنا بالمعهد؟ نعم، أنا أدرس هنا منذ أسبوع. نعم، أنا أدرس هنا منذ أسبوع. ما اسمك؟ ما اسمك؟ اسمي بيدرو. وأنت؟ اسمي بيدرو. وأنت؟ اسمي ماريا. تشرفت بمعرفتك بيدرو. اسمي ماريا. تشرفت بمعرفتك بيدرو. شكرا، تشرفت بمعرفتك أنا أيضا. شكرا، تشرفت بمعرفتك أنا أيضا. هل أنت إسباني؟ هل أنت إسباني؟ نعم، أنا من إسبانيا. جئت للمغرب لأتعلم اللغة العربية. نعم، أنا من إسبانيا. جئت للمغرب لأتعلم اللغة العربية. هل أنت أمريكية؟ هل أنت أمريكية؟ لا، أنا من فرنسا. أنا فرنسية. جئت للمغرب أنا أيضا لأتعلم اللغة العربية. لا، أنا من فرنسا. أنا فرنسية. جئت للمغرب أنا أيضا لأتعلم اللغة العربية. لماذا تدرس اللغة العربية؟ لماذا تدرس اللغة العربية؟ أنا صحفي وأكتب الآن عن الأحداث في الشرق الأوسط، لذا أدرس العربية. أنا صحفي وأكتب الآن عن الأحداث في الشرق الأوسط، لذا أدرس العربية. أنت صحفي؟ جميل جدا، أحب مهنة الصحافة. أنت صحفي؟ جميل جدا، أحب مهنة الصحافة. وأنت لماذا تدرسين اللغة العربية؟ وأنت لماذا تدرسين اللغة العربية؟ أنا طالبة أدرس تاريخ الشرق الأوسط بالجامعة. أنا طالبة أدرس تاريخ الشرق الأوسط بالجامعة في فرنسا، لهذا أدرس اللغة العربية. لهذا أدرس اللغة العربية. يجب أن أذهب الآن، لدي حصة مع أستاذ الخط. يجب أن أذهب الآن، لدي حصة مع أستاذ الخط. وأنا سأذهب للمكتبة. إلى اللقاء. وأنا سأذهب للمكتبة. إلى اللقاء. إلى اللقاء. Thank you for watching. See you in the next conversation. إلى اللقاء. Goodbye.